دجاجه مرضت بالسخان. اي جبت لنا عظمه مسموطه. واحد يجري ويغني، يجري ويغني، يجري ويغني. اش بيه؟ يحب يسمع صوته من بعيد. واحد يمشي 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 يمشي، كتعب من المشي. ولا يجري. واحد بلعم وسلام اتجرحت مشاعره واحاسيسه. وعندي جارنا علق كواترو. راح لشينكو. الاخر يحب الهدوء، الهدوء. خذي كاسات فارغه باش يسمعها. عندنا جارنا الاخر ربط كلبه بسلسله هزليه. واحد اسمه حسنين يمشي يمشي يمشي، دخل في poteau تاع ضو، طاح تقسم على زوز. كل حسن نمشي وحده. واحد عطشان عطشان عطشان. رواه البخاري. والاخر شد صحيح شد صحيح شد صحيح. سايبه غلط. والاخر ماشي يخدم هاز معاه كوره. ليش؟ باش يمعكي نهارك. والاخر ما هو حاب يبطل من الخدمه، مشي لعارفه هز معاه غرباء. ليش؟ باش يصفي حسابه. وصاحبنا الاخر ماشي لخطيبته هز معاه مغرفه. ليش؟ باش يحرك لها مشاعرها. او نعرف واحد تعارك مع سابع مشي بحذاهم وهز معاه ميزان. ليش؟ باش يرجع المياه لمجاريها. واحد ماشي يخدم في الخارج هاز فوق ظهره شكاره سكر. ليش بيه؟ مع الغربة مرة. والاخر داخل البلدية مدخل معاه سلو. ليش؟ باش يطلع مضمون. والاخر معه ماشي للبنكة هز معاه حبل طويل. ليش؟ باش يجبد فلوسه. واحد اتعشى في دارهم في الليل وخرج يحوس ومشي هز معاه منشار. ليش؟ باش يكسر الليل. واحد اتعارك امه ومرته مشي يشري حديده ورجع. ليش؟ باش يحدد موقفه مع امه ولا مع مرته. وكا الشباني نهار كله هو يدور بالعصا، ما عرفتش علاش. هذيك باش يضرب بها المثل. وكا اللي مشارك في العدو الريفي وين يجيب شي يتسابق يجيب معاه دبوس. هذاك باش يحطم بيه الرقم القياسي. باهي جاركم شبيه وين يرقد يحط تحت راسه الفلوس. ما باش يصبح عنده راس مال. باهي جاركم الاخر اللي ماشي لدار الميت وهز معاه كوره. ما باش يعظم الاجر. نعرف زوز مشوا للبحر، واحد مدير عام. والاخر معامش. نعرف زوز اخرين زاد مشوا للبحر، واحد عام والاخر شر. نعرف انا زوز مشوا للبحر، واحد عام. والاخر خاص. نعرف واحد خذي زوز تليفونات، واحد باش يطلب به الناس. والاخر باش يطلب به اللطف. معلم يسأل في تلميذ. يا سيدي مرحبا بك، قدم روحك. قدم روحك. نجم الدين. باهي سي نجم الدين بناش. مازال ما بنيناش ولا كريم. باهي اول سؤال، اين تقع معتمدية دوز؟ بين ال onze وال treize. باهي نسألوك سؤال ثاني، من اين يستخرج السكر؟ من حكة السكر. هاك. باهي نمر الى السؤال الثاني، انت ماشي في الطياره وباش تطيح بيك الطياره ذي في بير بورقبه، اشنو يلزمك تعمل هنا؟ نلبس الباراشيت. صحيح، وعلاش تلبس الباراشيت؟ باش كتصب الشتاء ما نتبلش. باهي نسألوك سؤال اخر، انت كي تنجح من المدرسه من هنا وين تحب تمشي تقرا؟ والله ماذا بيا نمشي نقرا في اسبانيا. وعلاه ماشي لاسبانيا؟ مني نقرا شويه ومني نتفرج في الفنان هذاك اسمه جوليو قلوسياس. لا يا ولدي، في اسبانيا يتكلموا بالخاء، خوليو غليسياس. وقتاش ناوي تمشي؟ ان شاء الله في خوان ولا في خويليا. هذا السؤال الاخراني تجاوب عليه تنجح. بوك تسلف 200 دينار، على قداش ينجم يرجع كل مره؟ بابا ما يرجعش. باقي ما فهمتش السؤال. لا انت ما فهمتش بابا، خاطر بابا كل ما يتسلف ما يحبش يرجع. سيداتي سادتي، برنامجكم المفضل أنت وبيك على الهواء يربط الخيوط اليوم بين لبي وولده، ومباشرة نستقبل المكالمة. هالو سمير ولدنا، منين نتكلم فيا؟ نكلم فيك من المانيا يا بي. يا كلب حلوف، واش مديك الكوزلومانيا؟ ماني قلت لك اقعد غادي في زغلافي حدا عمك النفزي. ما هي كل بلاد ورطالها بي، وتبديل السروج فيه راحة. السروج لها رجالة حلوف، اتبع في الفسق والفسوق والنزاسة وقلة الأحياء. وعند الاخر يجيبوك كاكس فالساي كي كلاب نسنس. لا لا بي لاباس، وراني جاي باش نعرس واخطبوا ليا واحدة من البلاد. هاي الحمد لله كي استرجلت عقاب عمرك. واشي ما عجبوكش بنويت الروامة؟ لا لا بي متاعينا غادي خير. يا كي غادي كي هنا، هاي بكلها معترة كي المعدنوس متاع رمضان، نص متر وقماش ساترين بيه رواحهم، مستورين الله يسترهم، الفقر والعراك الجراد الاصفر، ثقافة حادة وكاسحة كل حم الشارف. هي وانت شكون باش تاخذ، الكاسحة ولا الحادة؟ خذ لي الدهمة بنت خالي. لا لا الدهمة ما يتخذت. اخت بولاي زمردة جارتنا. حتى هي ثانية متاخذة واخذها اخوها بالسيف عليها. ما شوفوا لي بخوشة بنت الرزقي. هذيك ما متكلمين عليها، وفوق هذا ودونه باش تعرس، حتى الصابة متاخذة السنة. علاش ما ثمش متر؟ لا لا وليدي كانت تبروري، انا مطر منين باش تجي؟ يا بي ما كي تسخن الدنيا يتبخر الماء متاع البحر، يطلع الفوق يولي سحاب، ومن بعد تصب المطر. بالنبي باه يا سيدي، الماء يولي بخار ويطلع يولي سحاب وتصب المطر، هذه فهمناها. والتبرور اللي تصب تكسكس فيه امك. شيب وعزوزة يقروا في محو الأمية نهار قاعدين في الدار. مرغيشة واش بيك؟ حفظتي كيفاش تكتبي اسمك؟ حفظت كل تسخيلني نهشة كيفك انت، واش بيك؟ ها كتبت راه. ها ما را غي اي شا اه وقاكا. ها زايد هايشة دبرة. واش بيك؟ واش غالطة؟ هاي نستي قالت لي انت تكتب بقاع. ياتك شهيلي ليك ونيستك. اودي كيفاش غالطة، واش بيك؟ ها بنتي مرغيشة الضاد ما تشالش. شايب كبير مشى الإمام تاع الجامع يستشير فيه. ها سيدنا الإمام، جيتك بالسبة نسألك يا لندا راه حلال ولا حرام؟ تفضل بابا. سيدي حاشاك وحاشا اللي صنتوا فينا، عندي الطفل مالك ولدي نلقاه يصرف في السبيريتو. اشنو بابا السبيريتو؟ شديته يصرف في الكوخرة في الكوجينة. ما فهمتكش يا حاج. ها ولدي بالعربي نلقاه يصرف في البير، صحته يا لندا راه حلال ولا حرام؟ يا حرام عليك انت في مكان كيف هكا وتقول في الكلام هذا. هلا ما لا واش نقول؟ على الاقل كي قدر عليك ربي قول نلقاه يصرف في المعصيات. اسيدي هو راهو لا محالة يصرف في المعصيات، اما لا ما غيرنا ما نايا ماني كي نا ثبت ودحقت فيه نزه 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 نلقاه يصرف البير وقزاز.